نحن الآن في حديقة الحيوانات. ما شاء الله الأجواء جميلة مرة. اليوم ثاني اليوم العيد. هذا يا شيخ وسيم. كلام. هذا هو ركن البطاطس الجيزانية. جيزاني صح؟ ايوه جيزاني هذا لا صراحة. صوصات؟ صوصات كله شيء؟ كل شيء. جيزاني ابو عشرة كله شيء. صحيح. بطاطس جيزاني. كل شيء. كوزي عصير ولا مزنة؟ كويس. قالوا؟ ايوه قالوا. كذا شيء. طيب ما شاء الله تبارك الله. معنا في هذه الرحلة ومسيء الرحمن. نحن الآن في حديقة الحيوانات. ما جولك كما تشوفوا هذا المنظر الجميل فيه فوار ما شاء الله تبارك وتعالى. أجواء مرة خيالي. يلا يا وسيم اسم ما جولك. ما شاء الله. تفضل يا شيخ. سؤالك كم سكر؟ هذا هو الأسد نايم جنب اللحم. مريض دي. هذا ما في مريض هذا نايم. ما لا سلد برتقي. والله كل حيوانات نايمين. جينا شكل متأخرين. هذا باندا كمان نايمة. هذا ايش؟ باندا. يلا قوم. هذا صاحي. واحد صاحي يمشي دور. هذا اسمه الوشق. الرتبة اللواحم كأنها بسة كبيرة.
إيه Mangga محمد، هذا ليش واقف على رجل واحد؟ ها؟ يوم يقف ولا لا؟ هذا واقف على رجل واحد. وقف رجل واحد هذا له. يا غنماتي انت حياتي. تعال تعال. غنم من كل الأجناس. تركيا غنائم تركيا الغنائم تركيا. يا غنماتي. هذا جبل غريب. جبل لا جمل. جمل غريب. وإلى الإبل خلقت كيف خلقت. إبل مو جمل إبل. غزال. ده يقولوا بلاستيك. غير دشلو. تعال يا عيون العزال. واو. النعام الأفريقي.